الله يبارك له محمود الخطيب، لان لولا محمود الخطيب والقرار التاريخي بتاعه بنفي تركي آل الشيخ بره النادي كان زمان الاهلي هو محل الزمالك دلوقتي. بسم الله الرحمن الرحيم، صلي وسلم على اشرف وفيك، وما تنساش الدعاء لاخواتنا الموجودين في فلسطين، ربنا ينصرهم على العدو اللي عندهم عن قريب ان شاء الله، عاجل غير اجل. ولو انت مستغرب الكلام اللي انا قلته فاحب اقول لك ان نادي الزمالك النهارده اعلن ايقاف القيد بتاعه تقريبا لمده 3 فترات بسبب الغرامه بتاعت خالد بوطيب، وهي مبلغ 2 مليون و400 الف يورو. خالد بوطيب طلع مش طيب، وتخيل معايا عزيزي المشاهد ان موسم في الزمالك كلف خزينه الزمالك، باعتبار ان هم هيسددوا الغرامه بتاعته، يعني هيكلف خزينه الزمالك مبلغ 7 مليون يورو. طبعا ده قيمه انتقال اللاعب من النادي اللي كان فيه لنادي الزمالك، وقيمه السمسره، وقيمه الموسم اللي هو اخده، وكمان اللي فاضل من عقده اللي هو كان المفروض 3 سنين واللي بيطالب بيه حاليا، وهو مبلغ 2 مليون 400 الف يورو، علشان يبقى الاجمالي اللي المفروض ان يطلع من خزينه نادي الزمالك هو 7 مليون يورو. طبعا الكلام ده كله بسبب غلط مجلس الاداره السابق، وغلط كمان الجمهور لاستقبال تركي آل الشيخ، استقبال الفاتحين جوه نادي الزمالك، وده اللي غرق النادي. جاب لهم مدرب طبعا كان بقيمه عاليه زي تقريبا المدرب اللي كان اسمه كريستيان جروس، وكمان جاب لهم تيشيرتات للنادي، وكمان جاب لهم لعيبه على اعلى مستوى زي فرجاني ساسي واشرف بن شرقي، وختاما طبعا خالد بوطيب اللي طلع مش طيب خالص وعمل لهم بلبله كبيره جدا في الفيفا. والنهارده القرار تم التصديق عليه بايقاف نادي الزمالك عن القيد ل3 فترات للقيد. ايه اللي بيحصل في الزمالك يا جدعان؟ جمهور ما صدق ان هو خلص من الغرامه بتاعه سبورتنج لشبونه وسددها وبدا يفتح القيد بتاعه، رغم ان هو ما عملش اي صفقات الصيف اللي فات، لكن عمل صفقات يعتبر الى حد ما نقوله ان هي قويه في يناير اللي فات. وبعد زياره مجلس اداره الاهلي لمجلس اداره نادي الزمالك جوه نادي الزمالك، وطبعا الغرامه بتاعه محمود عبد المنعم كهربا هيتم سدادها على اقساط، وخلاص بدانا نجيب صفقات في يناير اهو، وكسبنا الاهلي كمان في الدوري. ولكن نادي الزمالك لم يكن يعلم ان فرحته لن تكتمل، علشان يطلع قرار من الفيفا ويدي كل زملكاوي ويصبحه بكشاف على وشه، وهو ان نادي الزمالك تم ايقافه عن القيد ل3 فترات قيد، ويا تدفع وتأيد يا ما تدفعش وتفضل قاعد كده من غير اي صفقات. انهيار كامل جوه نادي الزمالك في جميع الالعاب، على مستوى العاب الرجال والعاب السيدات، والامل طبعا في الكونفدراليه، واللي انا شايف ان هي بعيده شويه عن نادي الزمالك بسبب المستوى اللي قدمه نادي الزمالك قدام دريمز يونايتد في بطوله الكونفدراليه في ماتش الذهاب اللي هي مباراه نص النهائي. والمفروض ان الزمالك رايح غانا يلاعب دريمز يونايتد اللي هو الفريق ال14 في الدوري الغاني، واللي المفروض ان هو يكسبه علشان يتأهل للمباراة النهائية. بالمناسبة المباراة النهائية المفروض ان مباراة نص النهائي اللي هي الجنب الثاني بتاع نادي الزمالك، هو المفروض ان نهضة بركان بيلاعب اتحاد العاصمة، وكلنا عارفين المشكلة الكبيرة بتاعة اتحاد العاصمة اللي طبعا سلطات الجزائر رفضت دخول التيشيرتات الخاصة بنادي نهضة بركان، وتم البت النهاردة في الموضوع ده، وهو خسارة نادي اتحاد العاصمة بنتيجة 3-0، وان ماتش العودة هيكون في ميعاده عادي جدا في المغرب. فكده الصاعد من المباراة بتاعة نص النهائي او المباراتين بتوع نص النهائي هو فريق نهضة بركان اللي على مستوى كويس جدا، واعتقد ان الزمالك مش هيقدر ان هو يجاريه، فرضا ان الزمالك وصل للمباراة النهائية. المشكلة حاليا في نادي الزمالك ان مجلس الادارة وجمهور نادي الزمالك بيحاولوا وبيعلقوا املهم على بطولة الكونفدرالية علشان يعوضوا كل الفشل اللي حصل على مدار الموسم ده في كل الالعاب وعلى جميع المستويات وعلى جميع الاعمار، لان لحد دلوقتي النتيجة ما بين النادي الاهلي ونادي الزمالك على مستوى كل الالعاب بما فيهم كرة القدم هي 17 بطولة للنادي الاهلي و0 بطولات لنادي الزمالك. انا مش جاي اشمت فيك خالص، انا جاي بس اوضح للناس اللي حصل النهارده بالظبط ايه، وايه هي حيثيات القرار بتاع ايقاف القيد عن نادي الزمالك واللي اترفض الطعن بتاعه، وتم طبعا اصدار الحكم المباشر بسداد قيمة الغرامة لصالح خالد بوطيب مبلغ 2 مليون و400 الف يورو. تخيل معايا ان الكلام ده كله كان حصل جوه النادي الاهلي اللي عنده سقف مرتبات ومقسم كمان الفئات بتاعه المرتبات ل3 فئات، فئه اولى، فئه ثانيه، فئه ثالثه. تخيل ان الكلام ده كان حصل في النادي الاهلي، كان هيبقى وضعنا حاليا عامل ازاي؟ واللي بلع الطعم للاسف في حاجه زي كده هو نادي الزمالك اللي اصر ان هو يشتري لعيبه، وطبعا استقبل تركي آل الشيخ استقبال الفاتحين، واللي شفناه هو حاليا اللي بيتطبق في نادي الزمالك، وهو احكام ورا احكام ولاعيبه
اللاعبين بتلاحق نادي الزمالك، وقضيه ورا قضيه، واللي احنا شايفينه حاليا من ايقاف قيد لايقاف قيد جديد ومن لاعب للاعب، كل دي مشاكل موروثه عن المجلس السابق اللي للاسف غرق في الديون بسبب اللعيبه اللي كانت اعلى من مستوى النادي او اعلى من مستوى خزينه النادي اللي انضمت لنادي الزمالك. واتحداك لو انت شايف ان انا بتكلم غلط. الاهلي حاليا بيعيش ازهى عصوره، لان في ملايين جايه على النادي الاهلي، وملايين من العمله الصعبه على فكره، مش العمله المحليه، ملايين جايه على النادي الاهلي بسبب موضوع مشاركته في بطوله كاس العالم للانديه سنه 2025. فكل اللي بيحصل ده هو تخطيط اداري وكمان هدوء واستقرار جوه النادي الاهلي، واللي كان في تخبط الناحيه الثانيه في نادي الزمالك ظاهره ان في استقرار لكن هو باطنه جوه تخبط. صديقي لو انت الابطال اللي وصلوا معانا لحد اخر الفيديو، ما تنساش تشترك في القناه بتاعتنا وتفعل زر الجرس عشان تتابعنا في كل جديد جاي، واخبطنا كده اللايك المتين عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس. اما بقى لو انت بتتابعنا الناحيه الثانيه على الفيسبوك، ما تنساش برضو ترزعنا زرار الفولو المتين وكمان واحده لايك كده عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس. ونشوفكم على خير المره اللي جايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.